يا الله، يا محمد، يا علي، يا زهراء. ترامب أريد التفاوض مع إيران على لا تكون عمليات عسكرية. شوفوا الفرحة، شوفوا البشارة. إيران، خلنا نتفاوض. علي خامنئي أطال الله في عمره قال له: لا عيني، هاي الساحة وفن اليقرب، خلنا نتعارك. قال له: خلنا نتفاهم، نسولف. قال له: لا حبيبي. زين، وين بارجاتك، حاملات الطائرات اللي خابص بيها؟ هذا اكو واحد اسمه صباح العراقي من الرمادي، كان لوطي، شرطي، هو مفوض وشرد الالمانيا ما ادري وين، يقول شهر الرابع ايران ماكو. زين، وغير هذا احمد البشير واحمد الوشاح وسيداو وسيف النبيل كلهم. زين، ايران ماكو بعد. هسه قام يتوسل بالولي الفقيه. يا يابا يا ابوي، وحق الله وبيته ما حد يقدر لايران بس الله. انت جاي تسولفون عمي. زين، ترامب وين البارجات؟ وين حاملات الطائرات؟ وين صواريخك؟ تدرون شنو الأرعبة؟ أرعبة عبر القارات، عبر القارات ينبش أبا أبو واشنطن، ينبش نبش، يقلبها فوق عاليها أسفلها. هسه يتوسل بس خلنا نتفاوض مولاي العزيز. قال له: لا حبيبي، هاي الساحة وفن اللي يقرب. زين، خلصنا من هاي الخانة، خانة أمريكا والجمهورية الإسلامية الإيرانية، نجي لخانة العراق. بشرة جدا حلوة طبعا. جماعة الشايب، ولد الشايب، روحوا للمنافذ استلموا رواتب. بالمناسبة، فقط الآن دخلت برواتب الحشد الشعبي. أحمد، سيفن، سيداو، واو، روح استلموا رواتب حبيب الحشد الشعبي المقدس والفصائل المقاومة، كلكم روح استلموا رواتب غصبا على شارب أكبر واحد، لا ترامب ولا غير ترامب ولا ترامب. صلوات على محمد وآل محمد. يا إلهي، والله من قلب ولسان احفظ العراق واحفظ الحشد الشعبي وقواتنا الأمنية بكل أصنافها يا الله بحق هاي المغربية. عمي العراق، ولكم عراقنا، اكو ناس قسما بالله اكو ناس تحب التفرقه وتحب التناحر وتحب العراق.